الغزاله رايقه، الغزاله رايقه، بصوا الغزاله اهي، الغزاله رايقه وقمر كمان ونجوم. امسك يا ابراهيم كده والدنيا ربيع. هنا اهي اهي. تعالى كده، تعالى لي كده بقى انت. بص يا بنات، بس ام عبد الله الغزاله رايقه اهي، بصوا شايفين؟ انا اول مره اشوف الرسمه دي. الغزاله رايقه والله. بص يا بنات، عصافير بسم الله ودنيا. ما شاء الله يعني. اللهم بارك. استنى ومزن كده، استنى. بص يا بنات، بصوا الشياكه منه جميله جميله جميله. فرس تاني دي ام عبد الله. ها ده كده فرس تاني؟ فرس تاني. تخيلوا ان ده فرس ما تاني. تتخدعش. ده فرز تاني. ده فرز تاني اهي. بص العيب اهو، الخط ده اللي مش باين ده والله خالص. بلاك حته كده ما باينه مكنيه يعني. هو ده. هي دي الغلطه. مكانك بقى. بص يا ام عبد الله. ايوه اتفضل. احنا شغالين جوستو يا جماعه. ها جوست. شغالين جوستو عشان في بس ناس بتشتكي مننا وزعلانه. معلش انا فاهم الناس، بس حاجه ده جوستو درجه تانية، فرز تاني مش درجه اولى. حلو. الدرجه الاولى بيعدي ال 500 جنيه. حلو. تفهماني؟ عشان بس في تجار اتصلت بينا وزعلانه ان زي ما بيبيع ب 450 جنيه. لا انا بقول لك انا ببيع فرز تاني مش فرز اول، فرز تاني. ما تزعلش مننا، اي حد على دماغنا ما تزعلش مننا، بس ده فرز تاني والله. مش درجه اولى. مكانك يعني بقى. انا مش عايز ازعل الناس بامانه والله، بس بقول لك اهو تاني ده فرز تاني مش درجه اولى. حلو. ب 450. مكانك فين؟ في الساعه كرموز على الترام امام باكيه 83 قبل باب العمود الوسطاني. رقم التليفون 012 2 65 49 896.